عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وقبل ما ندخلوا في هذا الفيديو نصليو على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على الحبيب رسول الله أشرف المرسلين. وكي دايرين اخوتي؟ بغيت نسولكم كي دايرين مع هاد الموجة ديال الحرارة. الحمد لله، اللهم اجرنا من نار جهنم يا ربي الكريم. وكي دايرين مع هاد الغلا، الموجة ديال الصهد ديال الحرارة، راه الانسان غادي يقد عليها. اما الموجة ديال الغلا هي اللي شويه قاصحه على الانسان اللي عنده المصروف ديالو على قد الجيب ديالو. حيت هاد الغلا محدو هو كيتزاد ماشي كيتنقص. فيما كتبغي تمشي تشري شي حاجه تيقول لك لا راه تزادت، ما بين الليل والنهار كتزاد الحاجه. والحمد لله على كل حال. غير خاص حنايا ربات البيوت، حنا اللي في يدينا التدبير، حنا اللي خصنا نعرفوا كيفاش ندبروا هذاك المصروف ديالنا على حسب هذا الغلاء اللي هو كاين. بحال بزاف الكماليات الانسان ما غاديش يبقى ياخذهم كل تقديه. فيما يمشي يتقدى حاجه اللي غير زايده كماليه ماشي مهمه باش ياخذها. بحال تقسيم المصروف، تعرف المراه كيفاش تقسم المصروف ديالها، تقنن في هذوك الوجبات اللي كدير. حيت شحال من حاجه تنديروها وما تيبغيوهاش الوليدات وكتلاح. يعني الانسان من يبغي يطبخ شي حاجه ولا يصايب شي حاجه يسول الوليدات شنو كيبغيو، باش حتى الا درتي ديك الحاجه تسكل ماشي تلاح. وهادشي اللي كاين. ودابا ربي يصوب، كما كيقولوا الصبر مفتاح الفرج. الانسان يصبر وغادي ربي يفرج، وراه بنادم عايش غير الصحه والسلامه. وبغيت ندعم مع الوليدات والبنيات اللي غيدخلوا على الامتحانات، لان دابا حصيله ديال العام كله دابا غتبان في هاد الامتحانات الاخرى. حتى اللي ما خدمش في الامتحانات في الدوره الاولى يخدم فيها الدوره الثانيه ويوجد ويتوكل على الله وما يكون غير الخير. حفظوا وليداتي وحفظوا بنياتي، ما تهاونوش، راه كتمحنوا العام كامل وانتم ممحنين. كتنوضوا في البرد، كتنوضوا في الصباح بكري، اللي عنده بحال هكا ترونسبور تمحنوا حتى والديكم. وهذا الشيء علاش؟ الحفاظه وزيدوا السهر الليل. والانسان يجي حتى الاخر ويتهاون؟ لا، الانسان دابا يحفظ، الوليدات حفظوا، البنيات حفظوا، ما بقى لكم والو. شهر 6 ما بقى ليه والو، الامتحانات على الابواب. والله يعاونكم والله يهديكم على قرايتكم والله ينجحكم، تجيبوا نتيجه زوينه تفرحوا بها والديكم والاساتذه ديالكم حتى هما راه كيفرحوا مني كتنجحوا، لانهم حتى هما راه كيضربوا تماره معاكم العام كامل. وهذا الشيء اللي كاين. وكندعم على البنيات اللي باقي متزوجوش، يا ربي ترزقهم الزوج الصالح اللي رضى فيهم وجه الله الكريم. والبنيات اللي باقي ما ولدوش يا ربي تحل حزامهم وترزقهم بالذريه الصالحه يا ربي الكريم. واللي مريض يا ربي تشافيه، واللي محتاج يا ربي ترزقه من حيث لا يحتسب. يا ربي يا ربي راه عليم بذات الصدور يا ربي. واليوم بغيت خواتاتي ندير معكم واحد الوصفه اللي حتى نديرها انا، ديما تنديرها. وهاد الوصفه مهمه، انا تنديرها في الاول مني كيبغي يدخل البرد، وكنديرها مني كيبغي يدخل الصيف. حيت مني كتقلب الفصول الانسان كيمرض، غير كيتقلب الفصل الانسان كيمرض. بحال مني يلاه كيبغي يدخل البرد، حيت الواحد كيكون باقي مدي على انه ناقص الحوايج، كتجي شي موجه ديال البرد على غفله صافي بنادم كيمرض. ومني كيبغي يخرج الصيف ثاني نفس المشكل، كيكون الانسان باقي ناقص الحوايج، باقي لا كاين الصهد كيجي هكا يجي البرد صافي كيمرض. المهم هاد الوصفه كاع هاد المكونات ديالها راه معروفين،
معروفه الفوائد ديالها وغنيين على التعريف، بلا ما الانسان يشرح هذه علاش كتليق وهذه علاش كتليق. واللي بغيت نقول انا في هذا الفيديو، حنا تنديروا هاد الوصفات راه ماشي خبراء ديال الاعشاب ولا خبراء ديال هاد الشيء، حنا هاد الشيء تنديروه من التجارب ديال والدينا وديال الاجداد ديالنا. ومع الوصفه كتدار وحنا كنكبروا حنا كنديروا لينا هاد الوصفه، يعني كون كانت غتاثر علينا وحنا في الصغر. هادشي علاش بقينا معتمدين هادشي وتنديروه حتى لوليداتنا. وكيف ما كتعرفوا جميع الادويه راه مصنوعه من الاعشاب، غير هي كدوز على يد الخبراء اللي كيعرفوا التقنين ديال هاد الاعشاب وكيعرفوا كيفاش كيصايبوا هاد الاعشاب. حنا راه من التجارب ديالنا كيف ما قلت لكم والتجارب ديال الاجداد ديالنا ولينا حنا كنعرفوا كيفاش نقنوا هاد الوصفات وتنديروهم. ومني كيكونوا على تجربه والانسان عارفهم لاش تيليقوا عارفهم وكيليقوا ليه، حتى هو تيعطيها للناس تنفع بها. هادشي علاش انا بغيت نديرها معاكم. وهاد الوصفه نبدا فيها دابا معاكم. هاد الوصفه بسم الله. اول عنصر اساسي في هاد الوصفه هي مريوس او مريوه او كل واحد شنو كيقول ليها. هي هادي. انا هنا عندي انا مني تيكون وقت الربيع ووقت الشتاء كتكون باقا خضره، كنمشي بحال هكا للبلاد شي بلاصه اللي عارفه انا فيها هاد الشيء غنقطعوه ونقي موثوق منه، بلاصه موثوقه منها كنقطعها وكنجيبها نكرمها وكنخزنها، كتبقى عندي بحال هي بحال ديك الشندقوره بحال الصرغينه بحال الخياطه بحال بزاف الاعشاب كتنوض في فصل الربيع كتكون في العروبيه. حنا كاع كنمشيو للبوادي، اي واحد عنده الباديه ديالو كيمشي ليها، ملي تمشيو وتلقاو هاد الاعشاب قطعوها بحال داك سميتو اليازير بحال الزعتر كلشي هادشي كينوض كيكون في وقت الربيع، جيبوه وكرموه وخليوه عندكم. السالميه حتى هي نسيتها، بزاف الاعشاب صافي كنجيبها وكنخزنها. مني كنبغيها كنجبدها كنغسلها دابا حيت هي كارمه ومغسوله راه كتبان بحال هكا، طبيعه الحال بحال هكا تبان لكم كحله بحال هكا حيت هي كارمه ومغسوله. والغسيل راه درت لها الغسيل ديال البقوله، راه 7 المرات وانا تنغسلها باش يحيد منا كاع داك التراب واي حاجه مشكوكه فيها كتحيد منا، لان راه غتطبخ وغنشربها خاصها تكون نقيه. هذه قبطه كبيره ديال مثلا غتمشي تشريها قبطه كبيره ديال مريوه او مريوس. هنايا عندي نص كاس ديال الحلبه البلديه كيف ما كتشوفوها هي الحلبه البلديه كتبان هكايا غامقه في اللون ديالها، كتكونش صفراء كتكون غامقه في اللون ديالها. هذه الحلبه البلديه كتاخدي داك نص كاس، الا ما كنتيش كتستحملي الريحه ديالها غادا ترقديها في كاس ديال الماء في الليل، ديري كاس ولا 2 كيسان ديال الماء وترقديها في الليل وغتاخدي غير الماء ديالها في الصباح. كنتي غتستحملي الريحه ديالها والجهد ديالها غديري لها كيف ما غندير لها انا غنطبخها مع المريوه بحال هكا. ها هو يا نص كاس ديال الحلبه بلديه. هنايا عندي العلك الصحراوي، العلك ديال الصحراء، العلك الصحراوي راه كيدار في اتاي، هو تيدار في اتاي حتى هوايا نخدموا به. هاو زوين. وراه هادشي كلشي دابا انا اللي غنقول لكم غتدخلوا تبحثوا عليه عاد ديروه. الحمد لله راه هادشي ولا دابا كلشي عارف شنو يدير، تدخلوا تبحثوا عليه وتعرفوا الفوائد ديالهم عاد ديروه. والسنيده هنا انا دايره 200 غرام حتى نشوف الحلاوه ديال السنيده فين غتوصلني. ونص لتر ديال الماء معدني. هادشي غنديرو فيه غناخد طنجره، ها هي غناخد هاد الطنجره وغندير فيها هاد المريوه هادي
بحال هكا كلها غنديرها فيها. وغنخوي على هاد الحلبة وغندير هاد العلكه بحال هكا قد هكايا، ما نقويش منه قد هكا. وما غنديرش دابا السنيده، ما غنديرهاش دابا. حنا دابا شنو غنديرو؟ حنا راه غنصاوبو السيرو ديال مريوت والحلبه. وإلا كنتي دايره انا راه غنزيد شويه الماء. هاد نص ليطرو بان ليا ما كافيش كما شفتوا، حيت انا مقويه ديك مريوه قطه كبيره دايراها. غادا نزيد واحد رابعه ديال الماء بحال هكاك، غادا نزيدها على هاد الخليط وغنديرها تطبخ فوق العافيه، تكون مهيله ونخليها تطبخ شي المهم تتولي عندي جهد شنو نقول لك، نص الكميه ديال هاد الماء اللي درت، حيت انا غنزيد واحد الرابعه ديال الماء. غتولي عندك نص الكميه ديال الماء اللي درتي، بحال درتي نص لتر تولي عندك جهد رابعه ديال الماء. صافي عاد غتطفي عليها وعاد غنوريك شنو غندير لها من بعد. دابا غنديرها تطبخ ونرجع معاكم. دابا خواتاتي انا رجعت معاكم. ها هي الوصفه كتطبخ وتبخرات من الماء. دابا غنزيد على هاد 200 غرام ديال السنيده ونخليها تطبخ بحال غنعسلو شي حاجه. وغتذوقي على حسب الحلاوه اللي الحراره اللي غتستحملي. حنا دائما ملي كنشريو شي سيرو واخا تيكون حلو كنلقاو فيه المروره، هذيك المروره ديال هذيك النبته اللي كتدار. حتى هاد السيرو غديروا السنيده على حسب الذوق ديالكم، ضروري غتبقى شويه المروره بحال اي سيرو عادي. وغتصفيوها وديروها في قريعه، تصفيو هاد السيرو ديروه في قريعه وتخليوه في الثلاجه ديالكم معالقه في الصباح ومعالقه في الليل صغيره. وراه هاد الوصفه زوينه، راه منها تطيح حتى السكر، اللي عندهم السكر كطيح لهم السكر. عارفين الحلبه والمريوه كطيح السكر. مهم بحثوا على هاد الوصفه، راه زوينه غتنفع في بزاف د الحوايج. حيت بعض المرات كنديروا شي وصفه على شي مرض عندنا، مثلا البرد، هذه راه دايرها انا على قبل البرد، على قبل هذيك الكحبه اللي كيخلي البرد. وبعض المرات كداوي لينا حوايج اخرين بلا ما كنحسوا حنايا. هادشي باش هاد الوصفات الطبيعيين زوينين، الا ما نفعاتك ما تضرك. وهادشي اللي كاين احبابي، حتى نصفيه ونديرو في القرعه ونوريه ليكم. والمهم على حسب، حيت باغي غيطفى ليا التليفون. الا ما طفاش ليا التليفون راه مني نصفيه نوريه ليكم. طفى ليا التليفون راه هذه هي الوصفه. صفيوها وديروها في قرعه، خليها تتعسل مع ديك السنيده لميها، وصفيوها وديروها في قرعه وديروها في الثلاجه ديالكم. والسنيده انا درت 200 غرام، حيت انا باغا تبقى واخا تبقى شويه في هذيك الحروره ماشي مشكل، واللي ما تستحملش هذيك الحروره يزيد السكر. هادشي اللي كاين احبابي، وكنتمنى تفاعلوا معايا، وكنتمنى الاشتراك، ونتمنى ديروا لي لايك، ديروا لي البصمه. الله يعطيكم الستر وتفاعلوا معايا باش القناه ديالي تفعل. راه دابا جايه عامين، اكثر من عامين، وباقا ما تفعلتش ليا القناه، لان المشتركين ما كاينينش، واخا كيدخلوا كيخرجوا. وانتم عارفين الانسان ما كيتفاعلش مع هاد القنوات الصغار ومع هاد الشيء اللي كنديرو حنايا. ما كيبغيو غير الاكثريه، ما كنعممش، الاكثريه تيتفاعلوا غير مع شي الفضائح كيدخلوا حب الفضول، كيبغيو يشوفوا اشنو واقع واشنو هادي، ما كيلتفتوش بحال هاد الشيء. وهادشي راه هو اللي خاص الانسان، بحال هاد القنوات اللي خاص الانسان يعاونهم ويقدم لهم الدعم. واللي دار شي حاجه يؤجر عليها. واخر كلمه هي لا اله الا الله محمد رسول الله. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم ونتمنى ينفعكم.